دوك نجيبها لك، دقيقة. هذه هذا راح ديرها. هذا. Non، هذا مليح، mais je préfère هذا تاني. يقدروا يجوا في زوج، هذا يجي en arrière. Oui، pourquoi pas، على كل حال، mais هذه تقدر تكون. Par exemple. Oui، c'est vrai، oui، نعم، على شوية الآخر. شوية. على avant، tu penses؟ Chaque fois. À chaque fois، الآخر من Pourquoi pas. مازدان روح روح، ما تقلقش مازدان. هذا l'épisode تاع نهار اليوم، هذايا حيلعب le rôle تاع زعما un jeune راح يسقسي الناس برا، وانت في هذاك le moment راح تلعب le rôle تاع زعما انسان كبير ومحتاج، تروح تسقسيه كي يكون يهضر مع الناس، وزعما هو يتقلق ويدفعك، ونشوفوا la réaction تاع الناس كيفاش راح تكون كي نشوفوا باللي واحد محتاج دفعوه وعيطوا عليه. D'accord؟ مليح مازدين، كي مليح. هي. يلا، ندخلوا على ربي. نتكلوا ان شاء الله على ربي. قلت دقيقة، روح روح، صامتين هذوما. اوه، اسمح لي يا ودي، هبلني مصباح، انا نقول له روح. هذا انسان كبير، عشت. يا خويا شنو نفهمك، هاي نفهمك.